جوهرة FM. الدنيا وما فيها. طارق محجوب، gérant société X Travel و X To Car. مرحبا بكم. بالساعة هذه حاجة تعديناها. عندنا اليوم l'ouverture ان شاء الله في تروكاديرو لهنا، l'agence نتاعنا جديدة اللي محضرين برشا مفاجآت للحرفاء الكل والناس الكل. ان شاء الله معناتها تكون satisfait ب les services اللي حضرناهم الكل، نحكي عليهم شوية كان هكا. محضرين ان شاء الله العمرة 2017 اللي ان شاء الله معناتها باش تكون اول عمره باش خرجوها معناتها X Travel، باش تكون ان شاء الله فيها برشا cadeau ات وبرشا جوائز معناتها للبرشا ناس، فهمتني؟ وهذه حاجة déjà قاعدين نبنيو فيها مع جوهره، وبقدره ربي باش نعملوا زاد العاب وهدايا فيما يخص العمرة والرحلات والواحد et cetera. بالنسبة للناس اللي تسمع فيك وتحب تشجعها؟ نقول لهم مرحبا بكم. عندنا ساعة حاجة مهمة ياسر لازم ما ننساوهاش، اللي هي بمناسبة l'ouverture اليوم نتاع l'agence X Travel، اللي باش نخدموا mois décembre الكل، من اليوم ل mois décembre الكل zéro frais، معناتها بالاسوام نتاع les fournisseurs نتاعنا، نتاع les compagnies aériennes الكل. l'adresse bon هي تروكاديرو لهنا بحذا pharmacie الزاوي، بلاصة معروفة ياسر في سوسه، فهمتني؟ ما نتصورش شكون ما يعرفهاش. نرحبوا بالناس الكل باش تجيو بحذانا، واللي يحب يزيد زاد يشوف حاجة على X Travel، عندنا ال page Facebook نتاعنا X Travel، فهمتني؟ والا عندنا site web www.xtravel.tn. و location de voitures؟ location de voitures bien sûr، هذه حاجة معناتها باش نكملوا service نا، نكونوا متكاملين، فهمتني؟ اهم حاجة في ال service، احنا باش نعطيو service للناس، انه احنا نكونوا متكاملين، ان احنا نكونوا ال client satisfait ساعة بكل شيء، مش يجي l'agence ياخذ مثلا réservation d'hôtel وما عندوش كرهبه باش يمشي للاوتيل اللي حاجته به في ال marché local هذايا. معناتها عملنا لهم X Car، فهمتني؟ X To Car هي، فهمتني؟ موجودين les modèles كل، parc كله neuf، فهمتني؟ اسعار زاده مدروسة بالباهي بالباهي، فهمتني؟ واللي اهم الاسعار بالنسبة لنا احنا هو انه احنا client اتنا تكون راضية و client اتنا تكون فرحانه، وان شاء الله يسافروا معنا في كامل انحاء العالم ويكونوا راضيين بال service، وعندنا suivi معناتها نتبعوهم حتى في اخر نقطة في العالم ان شاء الله. وال voitures de les voitures de collection، les limousines، les services الكل موجودين هذوما عندنا. وعندنا service اخر مهم ياسر زاد معناتها نستحقوه، اللي هو les transferts VIP avec des modèles de luxe، معناتها رجال الاعمال، ضيوفنا من برا، les VIP الكل ان شاء الله، فهمتني؟ جوهرة FM.